سمع الله لمن حمده. اللهم أنت أحق من عبد وأحق من ذكر وأرأف من ملك وأنصر من ابتغي وأجود من سئل وأكرم من أعطى. أنت الملك الذي لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآجال ونسخت الآثار. القلوب لك مفضية، القلوب لك مفضية، القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والخلق خلقك، والأمر أمرك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إياك نعبد، ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم يا نور السماوات والأرض، اجعل في قلوبنا نورا، وفي أبصارنا نورا، وفي أسماعنا نورا، واجعل لنا نورا تاما في الدنيا والآخرة. اللهم يا الله يا الله يا الله. اللهم إنا نسألك الإيمان والعفو عما سلف وكان من الذنوب والعصيان. اللهم أعطنا ولا تمنعنا، وزدنا ولا تنقصنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما يباشر قلوبنا، ويقينا صادقا، ويقينا صادقا، حتى نعلم أنه لن يصيبنا
إلا ما كتبته علينا. ورضنا اللهم بما قسمته لنا اللهم أعنا على الدنيا بالقناعة وعلى الدين بالطاعة وعلى الآخرة بالشفاعة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ووسوسة الصدر وشتات الأمر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء الرخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمرنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين غير خزايا ولا نادمين. اللهم اكتب لأهل هذا الدين عزة ومكانة ونصرا واكتب لمن عاداه ذلة ومهانة وقهرا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام وبركنك الذي لا يرام ولا نهلك وأنت الرجاء يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم افتح عليهم فتوح الخيرات قوتك يا عزيز يا جبار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي الشيشان وفي الأفغان وفي العراق. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يوم قل الناصر وأعنهم يوم قل المعين. اللهم إن إخواننا المجاهدين بالعراق في أمس الحاجة إليك يرجون نوالك يرجون نصرك يرجون فتحك. اللهم انصرهم اللهم إن البلاء قد أحاط بهم من كل مكان من فوقهم ومن تحت أرجلهم. اللهم سدد رميهم ثبت أقدامهم انصرهم على عدوهم. اللهم زدهم إلى تقدمهم تقدما اللهم من مات منهم فاقبله شهيدا فاكتبه عندك شهيدا واجعل منزلته أعلى الجنان. اللهم رضه وأرضه
اللهم رضه وأرضه، واخلفه في أهله خيرا، واخلفه في أهله خيرا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم إن بالفلوجة من العناء والبلاء ما لا يخفى عليك. اللهم إن أعداء دينك، اللهم إن أعداء دينك قد طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم من عندك سوط عذاب.